السلام عليكم وأهلا بكم. موضوع النهاردة مهم جدا، وهو مقترح إقامة قناة طابة العريش وربط البحر المتوسط بالبحر الأحمر، وهو نفس الدور اللي بتقوم بيه قناة السويس حاليا. المشروع ده تم وصفه إنه مشروع القرن، وهيضاعف الناتج المحلي لمصر. أما المعارض ليه فقال إنه فخ وتوريط لمصر في مواجهة إسرائيل، واللي حدودها قريبة جدا من مكان المشروع. هنناقش الموضوع معاكم وهنشوف هل هو فرصة اقتصادية ولا فخ ومشروع فاشل. هنعرف كل التفاصيل، تابعونا لآخر الفيديو. في البداية عايزين نعرف مين صاحب فكرة الربط بين طابة والعريش وإمتى ظهرت. في عام 2003 اقترح المهندس سيد الجبري إقامة قناة بتربط بين العريش في شمال سيناء بطابة على خليج العقبة، يعني ربط البحر المتوسط بالبحر الأحمر. كانت وقتها قناة السويس في شكلها القديم عبارة عن ممر واحد ضيق بعمق لا يزيد عن 22 متر، وكانت القناة ما تقدرش وقتها تستوعب السفن اللي غطسها أزيد من 62 قدم وحمولتها أزيد من 240 ألف طن. وفعلا وقتها مصر كانت بتخسر جزء من سفن الشحن ذات الغاطس الكبير، واللي كانت بتفضل وقتها طريق رأس الرجاء الصالح. بالإضافة إن قناة السويس القديمة كان فيها مشكلة كبيرة، وهو إنها ممر واحد ضيق، فكانت القوافل اللي جاية من الشمال تضطر الانتظار لفترات طويلة لحين مرور قوافل الجنوب، وده كان بيتسبب في تأخير السفن والانتظار لأوقات تتجاوز 18 ساعة. كان وقتها إجمالي حركة التجارة العالمية في قناة السويس لا يتخطى 7%، وكان طريق رأس الرجاء الصالح مفضل للسفن العملاقة ذات الغاطس الكبير. وفي 2012 الكلام كتر عن المشروع ده في وجود حكومة هشام أنديل، وقالوا وقتها إن مشروع الربط بين طابة والعريش هو مشروع القرن، وأرسلوا لعمل دراسة جدوى ليه في ألمانيا. معرفش الحقيقة ليه ألمانيا، المفروض إنك أدرى بجغرافية بلدك وبحركة التجارة فيها، والمفروض إنك كنت تدور على حل سريع لتطوير قناة السويس لأنها الأولى. لكن هم أخدوا فكرة سيد جبري زي ما هي، وقالوا نفس الكلام إنه هيضاعف أرباح القناة من 4 مليار دولار ل 8 مليار دولار، وكلام كتير جدا لكن ما تنفذش منه حاجة. بحسبة بسيطة جدا، لو حضرتك غير متخصص أو شخص عادي وفتحت الخريطة وقارنت بين مشروع طابة العريش ومشروع قناة السويس، هتكتشف إن مساحة القناة اللي محتاجة تتحفر في مشروع طابة أكتر من 3 أضعاف المساحة الحالية لقناة السويس. وهم نفسهم قالوا إن الحفر هيستغرق من 10 ل 12 سنة على أقل تقدير. فهل الصح والمنطقي إن أروح أحفر قناة جديدة من الصفر هيستغرق حفرها من 10 ل 12 سنة وتضيع ميزانية الدولة لسنوات جاية على قناة على حدود إسرائيل، ولا تطور القناة اللي موجودة حاليا واللي بتعد أقصر وأهم ممر ملاحي؟ أكيد الأفضل إن أطور القناة الحالية وأوسعها وأزود عمقها، لأنه أسرع وأوفر بكتير جدا، وهو ده اللي اتعمل في مشروع قناة السويس الجديدة. فمفيش مقارنة أصلا. زائد حاجة مهمة جدا، انت ازاي كنت عايز ترهن اقتصاد مصر وتخاطر بتجارتها الدولية في منطقة كلها مشاكل؟ لأن منطقة خليج العقبة زي ما حضراتكم عارفين هو ممر دولي بيشترك في حدوده دول كتيرة، وإسرائيل قريبة جدا منه. وكمان القناة المسافة بينها وبين رفح قريبة جدا، يعني جنب حركة حماس ذراع الإخوان، واللي مصر عانت لسنوات منها من أعمال تخريبية. المنطق بيقول إن أطور قناة السويس اللي داخل حدودي، واللي تطويرها مش هيكون ربع تكلفة قناة طابة. وهنا الفارق بين ناس فكرت في مصلحة البلد بشكل صادق وأمين، وبين حكومة كانت بتفكر بشكل عشوائي وكانت حرفيا هتلبسنا في الحيط. وعايز أقول لحضراتكم الدليل إن مشروع طابة العريش فاشل، إن إسرائيل نفسها أعلنت أكتر من مرة إنها هتحفر قناة في نفس المكان وتسميها قناة غريون. الكلام ده بيتقال من 2016 وحتى الآن ولا إسرائيل حفرت ولا عملت أي حاجة، لأن زي ما قلت لحضراتكم المشروع تكلفته مهولة ولا يضاهي قيمة أو أهمية قناة السويس. وطبعا إسرائيل مش عبيطة عشان ترمي فلوسها في الأرض، لكن اللي مصر عملته بالتأكيد هو الأفضل، وهو إنك أخدت المزايا اللي موجودة في كل مشروع ونفذتها في مشروع واحد. في مشروع تطوير قناة السويس الجديدة هتلاقي مصر نفذت كل الجوانب الإيجابية، يعني زيادة أعمال التكريك للقناة الغربية ل 24 متر بغاطس 66 قدم، وأصبحت القناة قادرة على استيعاب كل سفن الشحن بحمولة بتوصل ل 240 ألف طن، في مشروع طموح جاري تنفيذه وهينتهي في 2023، وهو تطوير الجزء الجنوبي من قناة السويس من الكيلو 132 بترقيم القناة للكيلو 162 بطول 30 كيلو متر. كل ده هيتم توسعته وزيادة العمق فيه، واللي هيوصل ل 72 قدم بدل من 66 قدم حاليا، وده هيضمن استيعاب كل سفن الشحن المستقبلية لسنوات كتيرة قدام. اقتراح سيد الجبري في 2003 كان بيشمل نقل مياه النيل لسيناء من أسفل قناة السويس،
وهو ده اللي مصر عملته لاحقا في مشروع صحارات سرابيو. ده غير اقتراح قطار شحن لنقل البضائع يربط طابة بالعريش، وده اللي مصر بتعمله حاليا في خط سكة حديد العين السخنة العلمين، لكن بإمكانيات أكبر، وهو خط سكة حديد لقطار فائق السرعة. وده غير اقتراح عمل منطقة اقتصادية ومصانع ومنطقة لوجستية في سيناء، وده برضو اللي مصر عملته في المنطقة الاقتصادية لمحور قناة السويس، ومصر حققت فيه نجاح باهر، والدليل إنها جذبت أكبر الدول عشان تستثمر في المنطقة دي. وتم إقامة العديد من المناطق الصناعية على محور القناة، زي المنطقة الصناعية الصينية والمنطقة الصناعية الروسية والمنطقة الصناعية البولندية، ده غير استثمارات ألمانيا الخاصة بمصانع مرسيدس. فمصر نفذت الإيجابيات بتاعة مشروع طابة، لكن في المكان الصح. وكل ده مصر عملته على محور القناة بشكل آمن، دون المخاطرة بالاقتصاد الوطني على حدود حماس وإسرائيل. تخيلوا حضراتكم لو كنا رمينا مليارات الدولارات في سيناء في ظل أعمال الإرهاب والتفجير واللي كانت موجودة في سيناء ال5 سنوات اللي فاتت، فالوضع كان هيكون إيه دلوقتي؟ لو ده كان اتنفذ أكيد الوضع كان هيكون كارثة كبيرة جدا. أظن بعد المقارنة البسيطة اللي عملناها أصبح واضح المزايا والعيوب والفرق الكبير بين المشروعين، وهو إن تطوير قناة السويس وعمل منطقة اقتصادية حولها كان أفضل بكتير، وبيدل إنها كانت نظرة ذكية للمستقبل. لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك، ولو أول مرة تشوفنا اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.